السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احبابي، شوف احبابي، غنديكم معنا ان شاء الله لهاد البلاد الغزالة تبارك الله. شوف كلشي مخضر احبابي، وهاد المياه تبارك الله غير خفى علينا الماء والخضار. شوف احبابي هي تبارك الله مخضره وزوينه. شوف الزويتنات، شوف الطبيعة كي دايرة يا حبايبي، غزاله. يا مرحبا بكم عندي حبابي. ها انتم حبابي، شوف الناس راه محرطو تبارك الله. ها هي هنا تما عاد حرتو هنايا، ها هي النبات عاد كينبت احبابي تبارك الله، والصلاة على النبي، الله يكمل عليه. شوف الطبيعة حبابي ديال النبات كيف كيكون عاد يلا كيكبر. ايوا حبابي، كنتمنى الله تعالى وتبارك يعجبكم الفيديو ديالي، مازال فيديو زوين تبارك الله، يعجبكم الفيديو ديالي واشتركوا في القناة ديالي حبابي، وكنتمنى الله تعالى وتبارك يعجبكم هاد الفيديو ديالي. شوف احبابي النحل، شوف اصحاب البلاد تبارك الله كيربيو النحل. بغيت نوري لكم احبابي مع هاد داك النحل تبارك الله كيرعى على هاد النبات وهاد الشيء احبابي، غير شهوة من العسل ديالو. شوف تبارك الله، شوف الطبيعة غير غزاله. شوف الطبيعة احبابي ديال هاد البلاد الجميلة، لهلا يحرم شي واحد من هاد البلاد الجميلة. شوف احبابي الاجبال العالية، قلت والله حتى نوري لحبابي هاد الطبيعة الغزالة، نمتعكم احبابي معايا في هاد الطبيعة. انا فين ما مشيت احبابي كنمتعكم، ما يمكنش نشوف شي حاجة عجباني ما نوريها لكمش احبابي. غزاله، شوف هاد الجبال العالية تبارك الله. ايوا كنتمنى الله تعالى تبارك احبابي تشتركوا في القناة ديالي وديروا j'aime احبابي، وهذا الخير هذا صيفطوه لحبابكم احبابي، الله يجازيكم بخير. شوف تبارك الله الطبيعة، حنا الله شكرنا على هاد الرزيق ديال الطبيعة. هذا عاد الشروق احبابي، عاد شرقت الشمس، خرجت بكري باش نمتع لكم العوينات ديالكم. كما كتعرفوا الشروق كيكون ديك الشميشه ضاويه. هذا احبابي الواد، شوف الماء، هذا الواد احبابي، شوف الطبيعة ديال الواد. واليوم ودابا تبارك الله حنا جينا رجعنا للدار، حنا حطولنا كنتغداو، وبصحتكم وراحتكم احبابي الغديوه ديالنا. وحبابي بصحتكم وراحتكم، وما تنساوش احبابي شي لايكات، الله يجازيكم بخير. كيف كنمتعكم انا بالرؤية الجميلة، حتى نتوما ما تنساوش اللايكات احبابي. ورحنا حباب وخوت، وجاكم الخير حتى بين يديكم احبابي، ديروا الخير، قالك دي يعمل الخير كيصيبو. شوف احبابي الغديوه ديالنا، والسلام عليكم ورحمة الله.